مساء الخير على احلى مشاهدين المشتركين في قناه عالم الاجهزه الكهربائيه. ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده رجعنا بفيديو جديد، والفيديو بتاع النهارده هنكمل سلسله الفيديوهات بتاعتنا ازاي تصلح غساله نص اوتوماتيك، الغساله الملابس. وكنا الجزء الاولاني اتكلمنا عن عطل، واتكلمنا عن حل العطل في كذا سبب وايه مشاكله. الفيديو بتاع النهارده هنتكلم في الجزء الثاني، وهو عطل النشافه برضو، ولكن عطل مختلف عن اللي كان في الجزء الاولاني. والعطل بتاع النهارده هنتكلم في ان الغساله او النشافه عندك او العصاره بتزن وما بتلفش، وده في الغالب اكتر عطل بيكون منتشر في الغساله النص اوتوماتيك. عشان كفن صيانه لسه مبتدئ او عميل مستهلك للجهاز ما عندكش فكرة عن الصيانة، هتعرف في فيديو النهاردة تكتشف ايه المشكلة. على الاقل لو حضرتك مش هتعرف تغيرها، بس هتكون عارف ايه المشكلة. اما بقى بالنسبة لو فن صيانة محترف او فن صيانة ماشي حاله تمام، هيعرف يغير قطعة الغيار وهيستفيد من الفيديو ده جامد. ولو الفيديو اللي فات الجزء الاولاني ما اتفرجتش عليه، لازم تتفرج عليه علشان خاطر تقدر تكمل الجزء التاني. بس خلينا الاول اشكر كل الناس اللي بتدعمنا في القناة باشتراك او تعليق او لايك. وبقول للناس اللي لسه اول مرة تشوف فيديو النهاردة، انزل اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد من فيديوهاتنا وريفيوهاتنا. واللي محتاج يتواصل معايا يا جماعة بسيب رقم تليفون تحت، وتواصل معايا واتس تحت امركم في اي حاجة. كمان لو محتاج تسأل على اي حاجة سيب تعليق تحت وانا هرد على كل الناس. بس يا ريت اللي هيسأل على اي سؤال يتفرج على الفيديو للاخر، لان اغلبية الاسئلة اللي بتجيلي تحت الفيديوهات بكون مجاوب عليها في الفيديو. ففي ناس بتدخل تشوف الفيديو دقيقة او دقيقتين وتخرج وتسأل السؤال. طب ما انت شوف الفيديو وفي الاخر اسأل السؤال اللي حضرتك محتاج تسأله. كالعادة احنا بنجيب الجهاز وبنجيب المكونات خارج الجهاز، يعني احنا بنشرح نظري وبنشرح عملي في الفيديوهات بتاعتنا علشان خاطر الكل يستفيد. يعني انا جايب النشافة والطنبورة والموتور والرجول والتايمر وكل مكونات النشافة قدامنا. هشرح هنا على العطل في الغسالة، وهقول لك تحله ازاي بره، او ايه القطعة اللي انت هتغيرها بره علشان خاطر تبقى عارف ايه المشكلة عندك، وهنمشيها خطوة خطوة. فالمشكلة بتاعت النهاردة ان النشافة بتزن ومش بتعصر، دي اسبابها كتير. هناخد سببين او 3 عشان ما نطولش على بعض في الفيديو، وهننزل في الجزء الثالث باقي الاسباب. يلا بينا نقرب الكاميرا علشان خاطر تقدر تشوف كويس، وهنشتغل مع بعض. يلا بينا يا جماعة. مبدئيا الغسالة لو دخلت عند العميل او النشافة ما بتعصرش معاك، العميل بيقول النشافة بتزن ومش بتعصر. طيب هناخد بالنا من حاجتين، والحاجتين دول مهمين جدا قبل ما تشتغل في الغسالة. هنلف التايمر اللي هو ده، تعالوا نوريه لكم في اللي هو ده تايمر العصر يا جماعة. هنلف التايمر بتاعنا بالشكل ده. هنسمع صوت التكة بتاعت التايمر، التايمر اهو من جوه شغال. مادام سمعنا صوت تكة التايمر دي تمام، يبقى احنا نستبعد التايمر ده كده، التايمر ده سليم 100%. اسمعوا التكة اهي تمام، لان في ناس بتقول العصارة بتزن وما بتشتغلش، فبيكون الزنة طالعة من التايمر ولكن مش طالعة من الموتور اللي هو ده، لان الموتور المشكلة دي ليها اكتر من سبب، واحنا النهاردة هنتكلم في سبب واحد علشان ما نطولش زي ما اتفقنا. يبقى احنا التايمر ده زن معانا كده، احنا نستبعد التايمر كده، التايمر ده بتاعنا سليم. هنفك ظهر الغسالة بالشكل ده من ورا تمام، وهنروح نحط ايدنا على الموتور ده بالشكل ده ونشوف الموتور فيه زنة. حطيت ايديا الموتور فيه زنة، يبقى كده موصل لي كهرباء. طيب انا الموتور وصل له كهرباء، ايه الكهرباء اللي بتوصل او الخطوات اللي بتمشي في المراحل عشان توصل للموتور كهرباء؟ تمام، عندي ده التايمر اول حاجة. بعد كده عندي السويتش ده بيكون تحت الباب اللي هو ده، لما بفتح الباب بيفصل لي الدايرة تمام، بقفل الباب بيقفل لي الدايرة عشان خاطر يوصل لي كهرباء. طيب
يبقى احنا مادام حطينا ايدينا على الموتور بالشكل ده وزن، تمام، يبقى انا عندي التايمر ده سليم والسويتش ده سليم، مش محتاج افك الغسالة من فوق هنا نهائي. انا كده اطمنت ان دي مش هشتغل فيها خالص، يبقى كل شغل هيكون من تحت. طيب الشغل اللي هيكون من تحت هنعمل ايه؟ حطيت ايدي على الموتور، الموتور زن، بيكون في شدات فرامل كده بيكون على الموتور نازل من الباب من فوق، وبيكون في فرملة هنا بس الفرملة دي مش موجودة معايا. هاخد بالي يا جماعة من حاجة، لان في الغالب الفرملة دي بتكون ماسكة على الطنبورة بتاعت الحلة، قفش عليها كده، فبالتالي الموتور ده مش قادر يلف، تمام، فده بتكون مشكلة. طيب اتأكدت ان انا شديت الفرامل بايديا اللي هو ده شد معايا، تمام، هيبقى عندي الموتور ده بيزن برضو ملفش. بصوا يا جماعة، اتفقنا في الفيديو اللي فات او الجزء الاولاني ان المكثف ده هيكون معاك في العدة، ده اساسي رقم 1. يبقى احنا المكثف ده مش معاك في العدة، وعايز تعرف المكثف ده سليم والمشكلة عنده في الموتور ولا المشكلة عندي في المكثف وما معيش مكثف، هعمل ايه؟ المكثف ده بيكون 4 طرفين داخلين لموتور النشافة، وطرفين تانيين بيكونوا داخلين لموتور الغسالة. دايما المكثف بتاع تايمر بتاع موتور النشافة بيكونوا 6 أو 5 مايكرو، تمام. بتاع موتور الغسيل بيكونوا 10 أو 12 مايكرو. طيب أنا عايز أتأكد إن الموتور بتاعي ده سليم ولا لأ ومش معايا مكثف. هشيل الطرفين اللي واصلين لموتور النشافة، واشيل الطرفين اللي واصلين لموتور الغسالة اوصلهم لموتور النشافة. هبقى انا كده اتأكدت ان انا مدي مايكرو اعلى علشان خاطر اتأكد الموتور شغال ولا لا. الموتور اشتغل معايا، تمام، يبقى انا هغير المكثف ده واروح اشتري مكثف وانا مطمن وهركبه للنشافة يشتغل. الموتور زن معايا ما اشتغلش، هيكون عندي المشكلة في الموتور ده. بالنسبة لسبب الغسالة عندك بتزن وما بتشتغلش، العصارة بتزن وما بتشتغلش، دي مشكلة. طيب علشان ما نطولش برضو عليكم في الفيديو اللي جاي هشرح لك لو عندك زنة في التايمر وما فيش زنة في الموتور هعرف المشكلة فين، تمام، وهوريك ان انت تجرب موتور النشافة بره الدايرة بتاعة الغسالة. بس كده خلينا نستكفي بمعلومات النهارده، واللي ما اشتركش في القناه يا جماعه ينزل يشترك في القناه ويفعل زر الجرس عشان يوصله كل جديد من فيديوهاتنا وريفيوهاتنا. واللي محتاج يسال على اي حاجه يسيب لي تعليق تحت وانا هرد على كل الناس. ويلا سلام على احلى مشاهدين ومشتركين في قناه عالم الاجهزه الكهربائيه.